السلام عليكم. هذا الفيديو هذا غنشوفوا فيه واحد تمرين فيه سوب وفيه لانف. المهم نبداو على بركة الله. عطاونا جوج نتاع لي زونسومبل ا و بي، هما جوج نتاع لي بارتي نون فيد دو ار. قال لك مونطري كو الكاستيون الاولى قال لك مونطري بلي الا كان ا اي بي سون ماجوري الوغ لينيون تاعهم يعني ا يونيون بي غادي تكون ماجوري اي سوب ديال ا يونيون بي كيساوي سوب نتاع سوب ديال ا سوب ديال بي. وبالنسبه للكيسيون الثانيه متشابهه هي الكيسيون الاولى. نفس الميثود اللي غادي نديرو في الكيسيون الاولى هي اللي غادي نديرو في الكيسيون الثانيه. قال لك مونطري بلا الا كان ا اي بي سون مينوري الوغ ا يونيون بي غادي تكون مينوري اي لانف نتاع ا يونيون بي كيساوي لانف ديال ا انف ديال بي. دونك نبداو بالكيسيون الاولى، واول حاجه غنبينوها بلا الا كانت ا ماجوري و بي ماجوري دونك راه ا يونيون بي غادي تكون حتى هي ماجوري. دونك نبداو على بركه الله. نبينو اول حاجه الا كانت ا ماجوري اي بي ماجوري alors A union B غادي تكون ماجوري. دونك نشوفو الا كان x كينتمي لنا ل A union B. هادشي شنو كيعني بلا x راه كينتمي لنا لا ياش ل A و بي، و هنا ما عندناش اي. دونك الا كان اكس كينتمي لنا ل ا و اكس كينتمي لنا ل بي الوغ عندنا حنايا سي ا ماجوري و بي ماجوري. و الا خدينا اكس كينتمي ل ا يونيون بي كتعني بلا اكس كينتمي ل ا و اكس كينتمي ل بي. دونك في هاد لوكا هادي غيكون عندنا اكس اصغر من داك الماجورون تاع ا. نسميه باغ اكزومبل هو ا مينوسكول، وهنا اكس غيكون صغر من بي. في هاد لوكا هادي هاد بي راه ماجورون، هاد البي هذا راه ماجورون نتاعاش نتاع بي دو بي، وهذا راه ماجورون ديالاش ديال ا. دونك الا كان عندنا اكس كينتمي ل ا يونيون بي عندنا جوج ديال الحالات، اما اكس يكون كينتمي ل ا ولا اكس يكون كينتمي ل بي، ولا اكس غيكون كينتمي ل ا و بي بجوجهم في نفس الوقت. دونك وانا عندي ا راها ماجوري، دونك هنا ديما غيكون عندي اكس ماجوري ب ا، وهنا ديما غيكون عندي اكس ماجوري ب بي. دونك كلكو سوا اكس كينتمي ل ا يونيون بي غيكون عندي اكس اصغر من ا ولا من بي. دونك ديما كيف ما خديت اكس كينتمي ل ا يونيون تاع بي، هاد الاكس هذا غادي يكون اصغر من سوب نتاع ا و بي ولا من الماكس نتاعو. الماكس نتاع ا و بي ولا السوب نتاعهم بجوجهم. دونك ديما هذا كينتمي ل ار غنسميه واحد ام. دونك اكس كينتمي ل ا يونيون بي كتعني و اكس عندي صغر من ام. الوغ هادشي شنو كيعني بلا لونسومبل نتاعي ا يونيون بي غادي تكون ماجوري صافي. هي هادي خلاص، هادي ساهله. الاخرى هي اللي فيها خدمه شي شويه. كيفاش نبينو بلا السوب ديال ا يونيون بي كيساوي سوب ديال ا سوب ديال بي. المهم هاد الاولى هادي كاين اللي ما غاديش تبان له هنايا اكس اصغر من ا و اكس اصغر من بي. دونك ديما غادي يكون اكس اصغر من الماكس ديال ا و بي. مثلا الا كان هنا اكس اصغر من 5 وهنا اكس اصغر من 6، الا بغيت انا ناخذ
الانترسيكسيون نتاع هاد لي كا هادو بجوجهم، غادي ندير اي، غادي نشوف فوقاش غادي فين اللي غادي ناخد بين ا و بي باش غادي يكون عندي اكس ديما صغر من واحد لو نومبر. دونك الا خديت اناياتي، الا خديت مثلا اناياتي هاد ا و ا عندي كيساوي 5 فرضا وصافي. هنا غير باش هما هي راه باينه، كاين اللي ما غاديش تبان له صافي، وبغيت باش نديطاييها شي شويه. فرضا ا كيساوي 5 وخديت اناياتي ديما غادي يكون اكس اصغر من 5، ولاني ممكن انه الا كان اكس كينتمي لبي و بي راها ماجوريه ليا ب6، ممكن انني مثلا هاد الاكس هذا غيكون كيساوي 5.5. دونك بحال اللي غادي نجي ونقول انا راه ديما غيكون اكس اصغر من 5، وانا ديجا عندي واحد لوكا اللي داك الاكس نتاعي غادي يفوت ليا 5، يولي 5.5. دونك هادشي ما كيبقاش لوجيك. الوغ باش كنخرجوا من باب واسع، ناخذوا الماكس ديالهم بجوجهم. اكس غيكون اكس غادي يكون ماجوري باش بالماكس نتاعهم بجوجهم نتاع ا و بي اللي هو ام. الوغ ديما غادي تكون عندي ا اونيون بي غادي تكون ماجوري. دابا شنو غادي نبينو؟ غنبينو بلا سوب ديال ا اونيون بي كيساوي سوب ديال ا سوب ديال بي. دونك فهاد لا كيسيون هادي باش ما ندوخش عندي بزاف نتاع لي سوب ديال ا سوب ديال بي سوب ديال سوب. دونك غادي نفترض بلا سوب نتاع ا هو الفا و سوب نتاع بي هو بيتا، ونفترض بلا سوب نتاع ا سوب نتاع بي هذا شنو كيساوي؟ هو السوب نتاع الفا بيتا، لحقاش السوب ديال ا كيساوي الفا والسوب ديال بيتا كيساوي السوب ديال بي كيساوي بيتا، كيساوي لنا ام. دونك ها هي هادي نزيدها هنايا باش غنسهل عليا الخدمه. غير نكون كندير الريداكسيون ما غاديش نبقى ندوخ. الوغ باش غادي نبدا باش كنحسبوا حنايا السوب نتاع جوج نتاع لي نومبر، كنشوفوا اللي كبير فيهم هذاك هو السوب ديالهم. الوغ شنو غادي نديرو؟ غادي نديرو هنايا لي كا، نشوفوا الا كان الفا، الا كان السوب نتاع ا هو اللي كبر من السوب نتاع بي، ونشوفوا شنو غيكون عندنا، ونديرو عاوتاني لو كا الثانيه اللي غيكون فيها السوب نتاع بي هو اللي كبير من السوب نتاع ا. دونك نبداو من السوب نتاع بي هو اللي كبر، يعني بيتا هي اللي كبر. دونك نبداو اول كا بيتا اكبر من الفا، ياك ديال الكا الاولى تا او تساوي بحال. المهم خليها الا كان بيتا اكبر من الفا، الوغ داك الساعه السوب نتاع الفا و بيتا اللي كيساوي ليا ام شنو غيساوي ليا؟ يساوي ليا بيتا، ياك متفقين؟ حبس بيتا هو كيساوي ليا سوب نتاع بي. دونك هنايا خصني نكون فاهم هذيك اللي درت في لي فيديو اللي فايتين، واللي هي واللي هي داك كاركتيريزاسيون نتاع البورن سوب، واللي تتقول بلا الا كان بيتا هو السوب نتاع بي، الوغ داك الساعه غادي يكون عندي كيلكو سوا ايبسيلون اكبر من زيرو، il existe واحد الايكغيك زيرو كينتمي ليا لبي، طيل كو داك الايكغيك زيرو غيكون كومبري اونتر بيتا و اياش بيتا موان ايبسيلون. ها هي هادي عندي. دابا شنو غادي ندير؟ غادي نجي لهادي اللي عندي هناياتي وغنجبد منها شي حاجه. خصنا نكونوا ديما عارفين بلا ا راها انكلو دون ا اونيون بي، و بي انكلو دون ا اونيون بي حتى هي، ياك؟ الوغ الا خديت اناياتي اكس كينتمي ل ا، دونك اكس راه كينتمي حتى لهنايا، ولا خديت اكس كينتمي لبي دونك اكس راه كينتمي ل ا اونيون بي. الوغ انا خديت وجدت واحد الايكغيك زيرو كينتمي ليا لبي، الوغ داك الايكغيك زيرو الا كان كينتمي لبي دونك راه كينتمي ل ا، دونك راه كينتمي لونيون نتاع ا و بي. الوغ غنولي نقول عاوتاني راه هادشي كيستلزم
بلا كيل كو سوا إبسيلون كبر من زيرو إل إكزيست إيكغيك زيرو فين كينتمي لأ أونيون بي. هادي حاجة باينة خصنا نكونو فاهمينها، راه شفتوها في الجبر. تيل كو إيكغيك زيرو صغر من بيتا وكبر من بيتا موان إبسيلون. دونك منين أنايا وصلت لهادي، هادشي شنو كيعني؟ كيعني بلا بيتا، ها انا وصلت كيل كو سوا إبسيلون كبر من زيرو، غادي تبوزيو نتوما هاد أ أونيون بي هي واحد سي، وطبقو داك الساعة لي هداك كاركتيريزاسيون نتاع البورن سوب. بوزيو هادي هي واحد لونسومبل سي، دونك هادي هي السي باش بنادم ما يدوخش هناياتي. دونك وصلت لكيل كو سوا إبسيلون كبر من زيرو إل إكزيست إيكغيك زيرو كينتمي لسي تيل كو Y0 compris entre bêta moins epsilon ou bêta. Alors هادشي شنو كيعني؟ كيعني بلا هاد بيتا هو سوب ديال سي، كيعني بلا بيتا est égal à سوب ديال سي، واللي هي سوب نتاع أ أونيون بي. صافي متفقين. هاد بيتا شنو هي؟ شنو هاد بيتا شنو خديتها اناياتي في الاول؟ خديتها هي شنو؟ هي ام. ها هي فين عندي هناياتي. علاش؟ على وديت افترضت بلا بيتا اكبر من الفا، دونك في هاد الحاله هادي عندي ام. دونك ام كتساوي لي سوب نتاع سي كتساوي سوب نتاع ا اونيون بي كتساوي بيتا. نكمل في هاد الورقه هادي باش ما نتلفكمش هناياتي لحقاش عمرت. وداك الام شنو كيساوي ليا؟ ام هو اشنو؟ هو سوب نتاع الفا وبيتا. وشنو هي الفا؟ هي سوب نتاع. الا كنتو متبعين من الاول راه غادي تكونوا عارفين هادشي. سوب الفا وبيتا هو سوب ديال بي. دونك هكا غادي نديرو سوب ديال ا سوب نتاع بي كتساوي لك سوب نتاع ا اونيون بي. دونك ها انا بينت عليها، ولكن شنو بينت عليها؟ الا كانت بيتا اكبر من الفا. دابا خصني نبين عليها الا كانت الفا هي اللي اكبر من بيتا، يعني الا كان سوب نتاع الفا وبيتا كيساوي ليا الفا ياك، واللي افترضناه هو ام. في هاد لوكا غيكون هو ام. دونك خصني نبين على هادي الا كان سوب هو الفا. دونك نفس الديمارش اللي درت هناياتي غنديرو حتى هناياتي. شنو غادي نقول بلا عندي راها ماجوري ياك. دونك راه عندها السوب، عندها السوب ديالها ياك. دونك نكمل في هاد الورقه هادي حسن. دونك عندها السوب، وعندي انا الفا هو سوب ديال ا. دونك غادي نطبق عليه داكشي اللي داك الديمارش اللي درت هنا غنديرو حتى هنايا. الوغ كيل كو سوا إبسيلون كبر من زيرو إل إكزيست واحد الإكس زيرو أبارتيان أ تيل كو شنو غيكون عندي؟ إكس زيرو محصور مبين ألفا و ألفا موان إبسيلون. ها هي غادي نكتبها هنا باش تبان مزيان، بين ألفا و ألفا موان إبسيلون ياك. دونك وشنو غادي نجي ندير عاوتاني؟ غادي نقول بلي الا كان إكس زيرو كينتمي ليا لأ، ها هي هادي اللي عندي هنا. الوغ راه إكس إل إكزيست إكس زيرو غيكون كينتمي حتى لأ أونيون بي ياك. دونك داك الساعة نكون بينت بلا كيل كو سوا إبسيلون كبر من زيرو إل إكزيست واحد إكس زيرو كينتمي لأ أونيون بي تيل كو إكس زيرو كومبري أونتر إبسيلون و ألفا و ألفا موان إبسيلون. أنا وصلت لهادي. هادي هي اللي عندنا في الكور الكاركتيريزاسيون نتاع البورن سوب. المهم نتاع البورن سوب وصافي. هاد القضيه هادي اللي عندنا في الكور خصنا نكونوا فاهمينها بزاف. علاش؟ على وديت راه ديما ملي كيكون عندك شي تمرين ضروري ما كتخدم بها. راه في التمرين الاول والثاني والثالث اللي درت على سوبولان فراه ديما كنت خدام بها. دونك خص يكون الواحد فاهمها مزيان.
الوغ وصلت لهادي. دونك ملي كنوصل ملي كنديمونطري على هادي، الوغ هادشي شنو كيعني؟ راه كيكون ديك الساعه عندي ليكيفالونس بين هادي و اياش و سوب نتاع داك لونسومبل اللي وجدت انا فيه هذاك ليليمون اكس زيرو الي اكزيست، سوب نتاعها غادي يكون كيساوي ليا داك الالفا اللي عندي هنا وهنا، كيساوي ليا الفا واللي هو ام الفا. ها هو عندي هو ام، ها هي عندي هنا في الاول. و ام شنو هي سوب نتاع الفا وبيتا. الفا هو السوب ديال ا، وبيتا هو السوب ديال بي. دونك ها هي بينت عليها هنايا. دونك في الكال الاولى الا كان عندي الفا الفا اصغر من بيتا ديمونطريت عليها، و الا كان عندي الفا هو اللي اكبر من بيتا ديمونطريت عليها نيت. دونك الوغ ديما غادي يكون عندي سوب نتاع ا يونيون بي كيساوي ليا سوب ديال ا سوب ديال ا سوب ديال بي. الوغ هادشي هو اللي كان في الكيسيون الاولى. بالنسبه للكيسيون الثانيه نفس الديمارش اللي غادي ديرو هنا غديرو هنايا بجوجهم بحال. دونك بلا ما نطول في هذا الفيديو غندير فيه غير الكيسيون الاولى. والكيسيون الثانيه داكشي اللي درت انا هنايا تي غادي ديروه نتوما على الكيسيون الثانيه. غير الفرق بين الكيسيون الاولى والكيسيون الثانيه، انا خدمت هنايا بالكاركتيريزاسيون نتاع البورن تيب، نتوما غادي تخدموا بنتاع البورن انف صافي. غير هذيك هي اللي غادي تبدلوا صافي. هادشي هو اللي كاين. بالنسبه للناس اللي جاو باش يديروا الكيسيون دو وما لقاوش شي مشاكل ولا يخليوها ليا في لي كومونتير، وداك الساعه انا غادي الا كانوا بزاف نتاع الناس عندهم فيه في الكيسيون الثانيه مشكل، ديك الساعه غادي نديروا فيديو بوحدو. وما تنساوش اللي عجبو هادشي يخلي شي جيم وكومونتير، والله يعاون الفيديو الجاي ان شاء الله.